أما صفة صلاة العيد أيها الناس فهي كما يلي: أولا يكبر الناس أو المصلون تكبيرة الإحرام في الركعة الأولى وهي ركن من أركان الصلاة لا تصح الصلاة بدونها. ثانيا يأتون بدعاء الاستفتاح وهو مستحب من المستحبات. ثالثا يأتون بالتكبير الزوائد 7 في الركعة الأولى: الله أكبر الله أكبر الله أكبر 7، وهن مستحبات ليست بواجبات، فمن فاتته هذه التكبيرات فصلاته صحيحة ولا يأتي بها. وليس هناك ذكر يقال بين التكبيرات لأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهذا الأمر مستحب. ثم يقرأ سورة الفاتحة وهو ركن لا تصح الصلاة بدونها، قراءة الفاتحة. ثم بعد ذلك يستحب قراءة سبح اسم ربك الأعلى في الأولى، والغاشية في الثانية، أو بقاف في الأولى، واقتربت الساعة وانشق القمر في الثانية. ثم يركع ويسجد ويقوم للثانية مكبرا تكبيرة الانتقال وهي واجبة. ثم يأتي بالخمس الزوائد قبل أن يشرع في قراءة الفاتحة وهن مستحبات. من فاتته التكبيرات فلا يأتي بهن لأنهن مستحبات فقط،